30 سنه جان عندي واحد مريض باش نداو به. جو قال لي انت مغربي؟ قلت له نعم. قال لي كتعرف بان عندنا في شومبلو واحد القبر ديال المغاربه اللي حاربوا في السنه الأربعين الحرب العالميه الثانيه. انا ما كنتش عارف في ديك الساعه ما كنتش عارف. جو قلت له بصح كتكذبش عليا؟ قال لي لا. قال له والله لا، خلي اجي تشوف بعينك. وعرضتني ومشيت لعندهم. وغير مشيت لجومبلو، اول مره مشيت لجومبلو شفت القبر واثر فيا بزاف. ديك التاثير اللي اثر فيا جعلني كل عام كنمشي، وحيت كانت واحد البليات ديالي عندي هو كنصور وكنفيلمي. وكل عام كنت كنمشي، هذه دابا على 25 سنه، كل عام كنمشي وكندير الكاميرا ديالي معايا باش نصور شنو كيوقع في ديك الوقت. بعد سنين كلشي كيقول لي وعملنا شي دوكيومونتير او عملنا شي كتاب عليه. وفي ديك الوقت ما كنتش كنحس بان في المستوى باش نصور الدوكيومونتير على جومبلو. غير بعد 20 سنه شحال اللي كيقولوا هنايا لو فان اي ديفوني بون. الو حسيت بان نقدر ماشي غير نصور او نعمل مونتاج او نظهر، نقدر نقاوم كل واحد اللي بغى يهضر او يعرف شنو وقع بين 12 و 16 ماي 1940. En 2000, j'ai un ami qui s'appelle Mohamed Fikrioui de Charleroi, un échevin, qui m'a interpellé et qui m'a dit: Morad, tu sais qu'il y avait des milliers de Marocains qui sont venus se battre ici en Europe et notamment en Belgique. Moi, quand je l'ai regardé, je lui ai dit, j'y croyais pas. Et j'ai fait après des recherches et je me suis rendu compte qu'ils étaient beaucoup plus nombreux même à venir dans toute l'Europe pour se battre dans cette guerre qui n'était pas la leur. Alors la lutte contre le nazisme, ce sont des pays européens qui se sont mis ensemble, les fameux alliés, et qui ont été chercher des hommes dans leurs colonies. Et comme le Maroc était un protectorat, donc il y avait notamment beaucoup de jeunes hommes, eh bien on a été chercher, puiser des hommes dans le sud, dans le centre du Maroc, légèrement dans le nord, mais un peu plus dans le centre et le sud. Et c'est comme ça qu'on est arrivé facilement à 400 000 hommes. Ce sont des chiffres qui circulent de certains historiens. 400 000 Marocains qui, pendant la Seconde Guerre mondiale, sur plusieurs vagues, sont venus se battre. واحد النهار تفاجئنا برساله من عند نولي ولكن من عند فلاو، ولكن نولي اللي قراها وقال قالوا دي ما يمكنش نقدروا نعاونوكم وما نقدروش يعترفوا بكم الفرنساويين الا ما تخلقوش جمعيه. نولي جايب داكشي مكتوب، قال له ودي حتى الاسم ديال الجمعيه جايبو. قال له ودي بانه مهما نتوما ماشي عسكر وما حاربتوش، غادي ديروا لي زامي دي زونسيون كومبات، سوفينير دي زونسيون كومبات، سا كومبات. دونك بدينا الاكثريه اللي في المونيتور فرنساويين وبلاشكا، برغميساس البرغمي ديال جان بلو، الكوميتي فرانكو بلج، معنا مسيو لو باك، معنا مسيو. دونك واحد العدد ديال البلاشكا اللي دعمونا في هذا الملف. غادي تجي 1999 غادي تجي باش الذكرى ديال 60 سنه في 2000. طلبنا منهم باش يحضر المغرب كضيف شرفي، باش يحضر بالمناسبه ديال الذكرى ديال 60 سنه، يستدعيو المغرب كضيف شرفي. قبلوا الفرنساويين. غادي تجي هاد الخط وفا صابور، غادي تصيفط استدعاء للمغرب، دعوه للمغرب، انفيتاسيون، غتصيفطها لهم باسم ليطا ماجور بلج وسانيها فلاو، وصيفطتها ليطا ماجور ديال المغرب. ليطا ماجور شكون شاف ليطا ماجور في المغرب؟ هو الملك. غيتعطى امر ملكي باش يشارك المغرب في اعلى مستوى. غادي يجي السباعي، كان كاتب الدوله في الدفاع،
ويجي جنرال بن علي كان هو اللي كان متكلم بالمنطقه ديال الصحراء، وغادي تجي واحد لابريغاد ديال جنرال عروم اللي كيجمعوا الوثائق ديال المغاربه اللي حاربوا خارج المغرب. ففي ديك الثلاث ايام اللي بقاو هنا زاروا المقبره ديال دينا، المقبره ديال واحد العدد من المقبرات،